يا يمه بعد ما اوصيك، انت تعرفين ايش تحكين وياه. اني بس اباوع على الواحد اعرفه ملعب لو مو ملعب. اي يا ماما على كيفك وياه، ذولا كانوا جوارينا قبل، ولا تنسين حق الجار على الجار. زين افتهمنا. سامي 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 سامي. شو مصاحب يونس محمود اني؟ سامي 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 سامي. دخت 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 نزليني على والك نزليني. دخت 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 دخت. الله بعد ما اركض ما بي حيل، اريد انا اركض وانت تركضين براي. وشنو الفرق اذا اني اركض وراك لو انت تركض ورايا؟ على مود من انا اركض والزمك العب شعرك ابوس بيدك. الله هذا بس حكي سامي، اذا تريدني ذيك امي وروح كلها. اقول لامك؟ اي الشباب ليش اقول لامك؟ خلي حبنا عذري. حبنا عذري. الحب العذري قصدك مثل قيس وليلى، وقيس صار يلحق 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 ورا ليلى ورايح جاي الى ان اكل الذيب. خطيه قيس جد مظلومة. ورايا. اوفي تعاي الحقك وين؟ اجيك قبل لا ياكلك الذيب.